الله. بسم الله. ما شاء الله. 0773. لكم numéro تاعو. واحد la source دوكا تاع الماء. شي يعاودوا يردوهم. من الاولى باش ما نطيحش. À gauche. على قسنطينة شاطئ كتاها. ساعة ولا ولاية. عطاك تشبه شوية الحطة تاع الجاية. مازلنا 20 minutes لحقنا للدخلة. شاطئ بني بلعيد voilà. الشاطئ الشرقي والغربي. وين نروحو؟ في زوج. وين نروحو؟ ال deuxième. سيهم للزوج. ناظرنا قالوا لنا كاين واحد منا واحد في هاد الحبطه. Alors نروحو نشوفو شكون اللي خير. Mais هما قالوا لنا داك القديم الاولاني اللي شباب. غاشيه غاشية الداخل. Alors في الدخلة خلصنا ال parking. هاوليك ticket. Voilà قلنا له ندخلو نشوفو، قال لنا معليش تخلصوا ما تدخلوش تشوفوا باطل. 10 دقائق ن rembourser. Voilà. Alors دخلنا نشوفو هاد la plage ولا مليحة. شحال؟ بالك شحال تروح انت؟ ها؟ شحال تروح؟ معناها واش كاين؟ كاين 7 تاع les plages من الاخر. هاي دقيقة. الله يستر. معليش ارواح ارواح. و journée قعدوا العشية مثلا نردوهم ولا تقعد العشية نردوهم. شحال بعد؟ ال plage وكيفاه كاين الاولى بعيدة. وكاع isolé ما يدخلوا لهمش من هنا. والسركاله. معمر. Et voilà رانا رايحين تحويسه ندوكم معانا. يا بسم الله. بسم الله. شافك بالك شوفك الدوزان بالك يتشمخو. شوف شوفوا هنا شحال صافي. اولي حط هدايا باش حتى من اسبانيا كمل. كتريب ونشوف نقلبوها 2000 اورو. باقي لا انا ما يتفاجئش بزاف. اوه خطا. شحال حطه، ما شاء الله ما شاء الله. منا ما شاء الله. هايلة هايلة. يعني لو كون جا البحر كامل ضحكتوا ياك. صافي هذه هي البلاج الأولى واسمها؟ رميلة. voilà هذيك la plage اسمها رميلة، هذه هي la plage الأولى اللي يديكم ليها. bon دوكا ما فيهاش بزاف غاشي، فقال لك بالجمعة تعمر بزاف. وكاين حتى les familles هم قاعدين هيك. voilà كيما قلت لكم هذيك الساحل وذا رميله، ودوك انا رايحين للساحل. voilà هذه هي البلاصة ال deuxième اللي يديوكم ليها، دوك نشوفوها كيف كيف. داخلين دخلة deuxième، هاي ليك. هيا شوف شوف. سبحان الله سبحان الله. صعيبة اللي بليبات. شو ساهل تحصل؟ Bien sûr. Surtout كي يكون vague. شنو هكاك تجوز؟ ماشي ساهل. لا لا لا، واحد ما يعرف. ماشي ساهل. الله يبارك. ديروا ال numéro تاعك معليش. ديروا ال numéro تاعك في اليوتيوب. معليش. شحال؟ باين. شحال ال numéro؟ 0773 0773 89 89 59 59 60. شكون نقول لهم؟ اسم صابر. صابر. الله يبارك. خلاص حوسوا عليهم يتهلا في. Voilà بلي حب يجي لهنايا راهو خلالكم ال numéro تاعو، قبل ما تجوا عيطوا له يتهلا فيكم، انسان ما شاء الله. بعثوا في الواتساب اذا كان. ال numéro هذا ال numéro هذا هنايا باش يولي vague فاكية. ياك يكون كان خير ياك. هلا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوف شحال الحمد. bien. هادي شابة، هادي فيها الغاشية. هادي شابة، شابة بزاف هادي. لا اللي يديروا les parasols لا لا كاينين هنايا. Première Voilà كيما قلتم هنايا كاين وين يكريو les parasols هنايا في هاد la plage deuxième في الساحل. وين يباتوا؟ ماشي بعادي. Bien sûr. كاين واحد la source تاع الماء هنا، روحوا صوروها على بالي تكون مليحة شوية. عطاتكم انا هنا. Voilà راح نحبسو لهيك في الشط. Même هنا صافي، شوف الماء صافي. تفرجت لي فيلم. هايلة. يا خوتي تحويسة كيما هادي ما تراطيوهاش. Voilà وجبنا لهنايا نشوفوا واحد la source قالنا هايلة نشوفوها. Voilà نطلعوا لفوقا نشوفوا واحد la source قالنا عليها. راني نخلي لكم vidéo complet تشوفوا كاع واش فيه، ni montage. اي خا عليا بديت بالبليغه. هاي ليك la source. نحن شغال شوف. والله بنين. زين. هاي. حطها واعرة. حطها واعرة. الماء تاع la source بزاف بنين. تاع الحشيش واحد ال goût تاع الحشيش تاع la plage. هاي الفلوكه تاعنا. خا imaginez راح يخلينا. هيا علينا نطلع. بلي اختك شافع راحت بلي اختك. هايلي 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 والله وشتها. هايلك هايلك هايلك. هذا ديرو لداخل. ما تجيبوش طيب بركو. ايه جيبوش طيب ونروح. ما تحتاج ما منا. هذا ثاني شباب هايل. شباب بزاف. كاع شاف. هذيك هي la plage اللي يباتوا فيها بزاف، ها نديروها هذه ان شاء الله. Voilà bon كيما قالنا دوكا في la plage هذه يجوا ليها les familles كونفيو، voilà يجيبوهم، وكاين اللي يجيبوهم الصباح يحطوهم والعشيه يعاودوا يردوهم. هايلة هايلة. شوفوا هذه صغيرة، كاين هنا مخوفين. هذا اللي يحب يزوري، يحب يزوري. ما هكذا شحال يبقى هذا سكي كذا؟ ها يعني وراش سكي ورا هذا، الاخر هاولي مني نتاع روح كاع les plages complètes. هذه في قرية واحدة أخرى. وهادو ثاني isolés ولا؟ isolés هادو. هادو بكري كانوا ساكنين فيهم ملي درناهم ساكنين. ياك. ما عندهم هادي قوجة كاين كرار لا لا. ويجيو على البحر على الشط. من هنا ومن كواخاش من هنا. في ناس تاع تيجي تكومبي des fois يحصلوا هنا الله غير يسريو. واسمو هذا؟ بني فرقان، قرية هذه واسمها بني فرقان. هي المليحه هذيك الكبيرة. هذيك. ايه العطاف. عطاف deux. عطاف deux. C'est bon. C'est bon ربي يحفظك. الله بارك الله فيك. ايه حسيت باللي différent هنا شو les vagues طلعوا. الاولى باش ما نطيحش. خويا البحر يجوع، قولي surtout بعد التحويسه الشابة. الله يعطيكم يعطيه الصحة، vraiment حوسنا ما شاء الله. جميع واحد يحب يجي لهنا ال numéro تاعو راكم سمعتوه، ودوك نزيد نكتبه لكم في الفيديو برك، عيطوا له من قبل باش يكون sûr disponible. والله غير شوفوا يحوس بيكم بلاصة بلاصة، ما تبروفيتو من كاع البلايص تبل.